كل اسرار المندي وبطنجره واحدة، ولا عمري تخيلت اني اعمله بكل هاي السهولة، بس بهاي الطريقة رح تعتمدوه. اكيد في حدا بكل عيله بحب هاي القطعة، مش معقول نعمل مندي برز غير رز مندي، ما هو اسمه مندي. رز مندي، رز بسمتي هندي حبه طويلة، بيزبط معكم بسهولة. مندي على لحمه الكتف مع شوي من الضلاع. حضر التتبيله. الزعفران رح اطحنه، ورق عصفر، ملح، فلفل اسود، وسمنه حيواني. نمسج كتير كتير منيح بطنجره. المطيبات وعليهم المي مع السوائل والدهون اللي رح تنزل من اللحمة رح نطبخ فيها. اهم اشي شبك، هذا شبك المايكروويف، واللحمة اللي تبلناها، ورقة زبدة وقصدير، وعلى فرن كتير حامي، والتفاصيل مكتوبة في ال caption. بعد ما استوت وطلعت من الفرن منهنها، هلا رح نطبخ بالمرقه الموجودة هون. كل كوب من الرز بدنا كوب ونص من المرقه. حنضيف رز مندي المغسول. الخطوة هاي يا اما بتطبخ الرز معه اللحمة فوقه بنفس الطريقة مع الغاز مباشرة، يا اما جوا الفرن. اكثر طريقه عجبتني طريقه شيف محمد من عمان. نشيك الرز، بنغطيها وبنوطيها، خلي الرز يفتح. مندي لازم نعمل دقوس جنبه، بندورة، كزبره خضراء، تومة، ملح، كمون، فلفل اسود، زيت زيتون، وفلفل حار. لا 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 لا، هاي بتاكل لحاله. عشان يطلع مندي مندي جبت فحمات كتير صغار، بحط عليهم زيت زيتون وبنغطي. شوفوا كيف نثري هاي اللحمة منهنها.